195 ال horse power، وال torque مالتها 285، يعني استهلاكها للوقود 6.1 الكل 100 لتر. كل هذا بمحرك 1500 توربو اللي هي اليوم شنو؟ ال T5 Evo من شركة ليث العبيدي الحصرية. كلها التصميم الهجومي واللدات النهارية وأكيد الحساسات الأمامية إضافة إلى الرادارات، ويجي عندك wheel قياس 19 الشاير بالمري وكاميرات 360 درجة، واكيد جمال المقصورة الداخلية اللي راح تيجي عندك شاشة متصلة بالكامل digital، اكيد عندك اللدات الدفن اللي موجودة بالسيارة، 4 مخارج للتبريد، وراح يكون عندك تحديد سرعة، تحكم steering بصمة، ال gear مالتها DCT من 7 سرعات، واكيد نظام ال hand brake بصمة وال auto stop وال mode drive. اضافه الى هذا راح تكون عندك هنا ثلاجه، والكشنات راح تكون كلها جلد، والسقف البانورامي. اضافه الى هذا الكشنات راح تكون اثنيناتها كهرباء، واكيد المقاعد الخلفية راح تكون قعدتها جدا مريحه، ومثل ما قلت لكم السيارة بها تبريد مركزي وبها مخرج Type C، واكيد جمال الخلف مال السيارة اللي راح يكون ال LED كامل متصل، اضافه الى عندك 4 حساسات خلفية. حبايب قلبي كل هذا الجمال راح يكون سعره بس 27,500,000 شامل الرقم، يعني تستلم سنوية باسمك. كل الحب والتقدير والاحترام، احمد المهندس وياكم، يا بش حياكم.